معقول، بتجنني. كيف طالعة؟ عفوا، ممكن اتعرف؟ مين هالخانم الحلوة؟ هي حبيبة قلبي وروحي. وين مخبية الحلاوة كلها؟ طالعة بتاخدي العقل. عن جد أنا طالعة حلوة؟ ماني عم لاقي الكلمة اللي عبر فيها. والله طالعة حلوة، طالعة مثل سندريلا اللي بنشوفها بالأفلام. لا تبالغ، مو لهالدرجة. لهالدرجة لهالدرجة. يسلموا ايديكي يا لميس خانم، عن جد انت فظيعة. أنا ما عملت شيء، جمالها طبيعي. هلا هي بنتي؟ نهال طالعة مثل القمر ما شاء الله، فيك تشوف حالك قد ما بدك. بس من اليوم ورايح بدنا اياكي دائما تكوني هيك. معقول خجلك يا حلو؟ بس حليت فاتت بالحيط. شو هالولد؟ حبيبتي نهال، يلا هلا بنتأخر. بلا ما أتأخر. الأميرات بتودعوا مراسم، نحن جايين معك، يلا. أميرتي. نهال بهالليلة بتستحق كل هالاحتفال. وهذا رأيي. انبسطي قد ما بتقدري. مزبوط، الليلة ليلتك، تمتعي كل لحظة. مهند؟ أوه، ايمتى اجيت؟ بوقتك على الضبط. نهال، هي انتي؟ اوعك تخربط لي شعري. ما في هيك شيء، شو صار لك؟ عمو مين هي؟ هي الخانم الصغيرة نهال، عفوا الكبيرة. لوين رايح؟ إيه أنا اجيت حتى أكون شريك رقص لوحدة بشعة وقبيحة، بس اللي شفتها بنت بتاخد العقل. لتكون بدك تصير شريكي؟ إذا بتقبلي بكون ممنونك. لأنه مو معقولة نبعتك على الحفلة لحالك. خلي لي إياك. تفضل يا خانم. تفضل. مبروك عليكي. شكرا. بتجنني. ايه خلص بعرف حالي. أفحمتينا بتواضعك يا خانم. طبعا بحق لي. شكرا كثير لك مدموزيل، عذبتك معي. عذاب شو؟ هذا واجبي. انبسطي حبيبتي. تصبحوا على خير. وانتي بخير، الله معك. انبسطي حبيبتي. شهيرة تعالي بسرعة طلعي. ها ما شاء الله بتاخذ العقل. بدنا نروح بسيارتك؟ هالليلة نحن بخدمتك يا خانم. شكرا لك. خاطركن. الله معك. حفلة سعيدة. مهند، مهند، بنتي أمانتك. ها؟ ما فيني أقول لك مثل عيوني، لأنه عيوني انبهرت. انبسطوا قد ما فيكن. الله يحميكن. فاجأتني كتير. وأنا كمان، مو لأن بنتي، بس عن جد طالعة حلوة كتير. طالعة حلوة، بس أنا شوي شوي بلشت غار. ها. وأنت كتير حلو يا نمر. الله يحميكن. انتو كل شيء إلي بهالدنيا، برفع راسي فيكن. Thank you.